شي كلمة العيب؟ علاش عزيز عليكم تبقاو تكذبوا وتبقاو تاولوا في الهضره؟ راه حشومه، راه حشومه vraiment. هادشي راه طلع لينا في راسنا، راه حشومه. السلام عليكم زوينات. اليوم انا جيت غادي نهضر بواحد الاسلوب اللي ما عمرني في حياتي ما هضرت به. انا اليوم ضليت خدامه، انا يلاه دخلت لداري، مازال ما حيدت حوايجي، مازال ما démaquillيت، ما حتى شي حاجة. فكنتفاجئ صحاباتي صيفطوا لي screen ديال واحد les commentaires اللي كانوا في واحد la page اللي تيهضروا على هذاك الشيء اللي كان وقع في تركيا. وتنقرا les commentaires، كذابه، سميتو، وهي كانت في المطار وكانت كتسارى وكتاخذ الشكلاط وكتاخذ الريح. دخلت المطار وخديت الريحة وخديت الشكلاط وخديت كل شيء، وانا ولا كان على بالي اشنو واقع في تقسيم. ودفعنا ال bagage وكل شيء ودخلت وجالسين كنتسناو في الطيارة، والطياره دايرة ال retard. قلت لكم الطيارة دارت ال retard، جالسين وبليماره. الناس اللي شافوني في المطار شاده واحد الكاس العصير وجالسه، حتى كتقول لي يا سلمى هدى عتقي تقسيم نايض فيها التفرقيع. اويلي اش كتقول يا سلمى؟ والله العظيم حنا يلاه تنقلبوا كنشوفوا الفيديوهات. كنتمنى الناس المغاربة اللي كانوا en face معايا وتصوروا معايا يخرجوا ويباهروني ولا يقولوا هادشي اللي كنقول انا ماشي هو هذاك. تنقول لها سلمى اشنو واقع؟ كتقول لي ناري هدى راه شي وحده تفرقع، شي واحد تفرقع. داك الساعة ما كناش عارفين واش واحد ولا وحده، شي واحد تفرقع. كنشوف الفيديوهات وليت كلي كنترعد، كلي كنترعد كنترعد كنترعد. علاش؟ شنو اللي طاح لي في بالي؟ حنا يلاه جينا دخلنا للمطار حتى كنشوفوا داكشي وليت كنقول ناري ودابا حنا كون ما كانش عندنا ال retour اليوم كون بقينا تما وحنا لوطيل كنا في التقسيم. قلت لكم كنتفرجوا في الفيديوهات كنشوفوا شنو كاين. انا شاده التليفون ديالي في يديا. اول حاجة درت هو انني هضرت مع ماما، هضرت مع اختي، قلت لهم ناري عرفتي شنو وقع، تقسيم ها اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين، الحمد لله ربي لطف. وفي نفس الوقت les messages كيجيوني دو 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 دو. اول وحده صيفطت لي audio هي خديجة زروال. اول وحده هي خديجة زروال، كتقول لي هدى جاوبيني انا عارفاك في تركيا، واش انت تما كاينه في تقسيم، واش رجعتي ولا مازال، هادشي اللي واقع واش بصح. داك الساعات وانا نخرج ب story شنو قلت؟ ربي لما قولوا لي واش هادشي اللي قلتو انا واش كاين ولا ما كاينش. خرجت ب story شنو قلت لكم انا في story؟ قلت لكم ما تخافوش انا راني في المطار والحمد لله ربي لطف، ودورت لكم ووريت لكم الطيارة، قلت لكم انا راني دخلت راني في المطار اللهم لك الحمد انا راني راجعه، واش كاين هادشي ولا ما كاينش. علاش الناس عزيز عليها تبقى تهز كلام عباد الله وتبقى تعجن فيه وتأول فيه وتقول داكشي اللي بغات؟ علاش هادشي راه ما يمكنش. علاش بنادم خايب؟ علاش بنادم خايب حتى لهاد الدرجة؟ علاش الناس اللي متبعيني واش باقيين عاقلين على الهضرة اللي قلت في story؟ واش باقيين عاقلين؟ انا دخلت المطار دفعت ال bagage، دخله كانت ساره، دخلنا صافي دزنا في l'embarquement، هما جالسين كنتسناو في الطيارة باش نطلعوا للطياره حتى كنسمعوا وقع ما وقع. واش قلت شي كلمة العيب؟ علاش عزيز عليكم تبقاو تكذبوا وتبقاو تاولوا في الهضرة؟ راه حشومه، راه حشومه vraiment. هادشي راه طلع لينا في راسنا، راه حشومه. دياولي سمحوا لي بزاف الا كان هضرت بهذه الطريقة اللي كنبان فيها شوية منفعله، لانه ما مولفاش ليا، حيت انا اي حاجة كنقدر ندوزها بجغمه الماء. تنمر ودوزته بجغمه الماء، الهضرة خايبة ودوزتها بجغمه الماء، بزاف د الحوايج خايبين ودوزتهم بجغمه الماء، وكنقول ماشي مشكل، الله يهدي الانسان، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. ولكن الانسان باش يدخل ويطيح عليك الباطل، لا، هذه اللي ما غاديش نقبل بها نهائيا. فبلا ما نحس لقيت راسي خارجه كندوي. donc الله يرضي عليكم. انا نهار اللي درت story من تركيا راه ما قلتش انا راني كاينه في تقسيم وحضرت للتفرقيع، راه قلت الناس اللي كتسول عليا كونوا هانيين، انا راني في المطار وانا غادي نركب دابا، واخا. donc كنتمنى هذا الموضوع يكون واضح، وشكرا لكم. صباح النور، صباح النور، صباح النور، صباح النور، صباح النور. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا على خير. انا اليوم صباحه فرحانة، فرحانة بكلامكم، فرحانة بميساجاتكم اللي كيوصلوني، فرحانة بكل حاجة زوينة كتعطيوها ليا. تاكدت باللي انا ديما كنقول لكم تاكدت، ولكن هاد المرة راه داكشي بزاف ما يمكنش. حتى الناس اللي ما بينيش وبينهم تواصل بشكل يومي مساكن تخلعوا عليا وسولوا فيا وصيفطوا لي des messages، هدى جاوبينا، هديك لاباس. الحمد لله، الحمد لله. هذه نعمه عطانا الله سبحانه وتعالى ديال ان ربي كيعطيك ناس اللي تيبغيك، والله تراها نعمه. شكرا لكم، انا راني بخير. البارح حاولت نعطي وقت لراسي، ارتحيت بزاف، عطيت وقيته لوليداتي، اللهم لك الحمد. واليوم غادي نبداو نهار جديد. donc البنات كي قلت لكم نبدا. نهار جديد، بدا حياة جديده، الحمد لله، وتستمر الحياة وتستمر الحياه، اللهم لك الحمد. donc اليوم انا في واحد المكان اللي هو زوين بزاف، عندي تصوير، غادي ندير شي حاجة زوينة بزاف اللي ان شاء الله قريب غادي نشاركها معكم، وانا متاكدة باللي غادي يعجبكم الحال. كنبوسكم بوسه كبيرة ونبغي نقول لكم نهاركم مبروك وتهلاو ليا في ريوسكم. والناس اللي مازال ما جاوبتهم في les messages، كونوا متاكدين غيكون عندي وقيته وغادي نجلس وغادي نجاوبكم واحد بواحد.